على سلامتكم، ان شاء الله تكونوا كامل مهنيين. الوصفه تاعنا اليوم بزاف سهله بمكون واحد، وانت درتي عشاتك ولا فطورك تسلكي بها روحك، سورتو كي تكوني مزروبه ولا ما يكون عندك والو في الدار. غميسه بطاطا بالمعدنوس، الله الله. تبعوا معايا تشوفوا الوصفه شحال بنينه وسهله وتوجدوها على وقفه. ديجا لا فيديو تاعي فيها 3 دقائق وانت راح توجد لك في 2 دقائق. نجيبو المرميطه تاعنا نحطو فيها شويه زيت، حوالي 4 ملاعق تاع الزيت. نجيبو حبيبه تاع البصل تكون متوسطه، تكون مليحه، قطعيها. انا ما كانش عندي الوقت رابيتها، مي انتيا قطعيها. ولا تلقت هذاك الماء ديري الماء تاعها، راح يزيد لك في البنه تاع الغميسه تاعك. من الافضل تقطعوا ما ترابيوش، انا رابيتها باسكو راح الحلاليه قلت لكم. البنه راح تختلف تماما كي تقطعوا الحبه تاع البصل ولا ترابيوها. زدت معها ملعقه صغيره تاع الملح وملعقه تاع حرور النفسه. هنا عوضوه نتوما حرور النفسه بالفلفل الكحل عادي، اللي ما عندوش يدير فلفل الكحل. انا نحب نطيب بها بزاف. شغل في بلاصه اللي ديري كركم وديري هادوك لي زيبيس، ديري فلفل الكحل وديري الاخر. الوغ انا ندير غير الملح وندير معاهم هادوك حرور النفسه، يعطوا بنه و اون ميم طون في نفس الوقت يعطونا اللون ولا كولور تاعها تجي شابه وتجي عقده، الله الله. والذوق تاعها بنين بيان سور. هنا جبت الحبيبات تاوعي تاع البطاطا، نقيتهم وغسلتهم. وراني نقطع فيهم، حبيت نوريكم فقط كيفاش راني نقطع فيهم. باسكو تقدروا ديروها مدورين، يعني ديروها شكل دائري، ولا تحبوا ديروها كيما راني نقطع فيها انا. شوفوا الا كانت الحبه كبيره بزاف، قطعوا على 3، الحبه على 2، ومن بعد تقطعوها على 3. ولا كانت كيما تاعي هكا متوسطه، قطعوها على 2 وما تزيدوا على 2. تسمى حبة تاع البطاطا تقطعوها على 4 بالطول، ومن بعد تزيدوا تقطعوها على 2 كيما راكم تشوفوا الشكل واضح. هنا خليت هذاك البصل تاعي بعد ما ذبان لي مليح وتقلى لي، رحت جبت هذيك البطاطا اللي كنت نقيتها وشلتها وقطعتها، رميتها لداخل ومرقت عليها بالماء السخون ودرتها الطيب. تاخذ لكم حوالي ربع ساعة ماكسيموم 20 دقيقة على حسب الكونتيتي. انا هنا صح كثرت البطاطا باسكو ولادي يحبوا ياكلوها، يديروها كشغل بيغي كي نحطها لهم كي نسقيها لهم. هنا في كي قربت الطيب كانت مازال ما بداش دخلها طيب مليح مليح، رميت لها غير شويه تاع المعدنوس هنايا. ودرت كي طابت لي حطيتها في الصح التقديم، وزدت رميت عليها رشه تاع المعدنوس. هنا اهم حاجه نسيتها، اللي هي تقطعوا لها شويه بصيله مع المعدنوس من الفوق، وهذيك ضروريه وهي الصح كاع في البنه. انا حتى صورته وكملت باش تفكرت البصل ودرته. وهاد الغميسه تاعنا ضروري تنتكل بالقارص، عصره قارص. ما ديرلاش عصره قارص ما فيهاش كاع البنه. كيما ديروش البصل والقارص ما راحش تجي فيكم كاع ديك البنه البنينه تاع هاد الغميسه تاعنا تاع البطاطا. هذه هي. نتمنى ان شاء الله ديروها وتعاودوا ديروها في قاموس تاع تاع الاطباق التقليديه تاعنا. نتلاقاو في فيديو اخر، يلا مع السلامه.